أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. ما شاء الله. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. ما شاء الله. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. ما شاء الله. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله. الله ما شاء الله أحسنتم. وهو الحكيم العليم. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. الله ما شاء الله. أتيتم سجلتم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ما شاء الله. بارك الله في صوتكم. فتح الله عليكم. ما شاء الله. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله. الله أكبر. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله. محمود. ما شاء الله. فأنا
أكبر. بارك الله في علمك. وقيل له يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام صلوا على النبي. فسوف تعلمون وقيل له يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف تعلمون. ما شاء الله. بارك الله علما وعملا وفنا. وقيل له يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف تعلمون. ما شاء الله. فاصفح عنهم وقل سلام فاصفح عنهم وقل سلام فسوف تعلمون. يا جامع المقامات. ما شاء الله. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين والكتاب المبين. الله ما شاء الله. احسنتم وزينتم. إنا أنزلناه في ليلة مباركة شهر شعبان. إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك
മോനെ سبحانك يا رب صدق الله العظيم. ما شاء الله